إلى كل جن يسمع ويرى في هذا الجسد يسمع ويرى. مهما بلغت قوتك وعظم سحرك وطالت مدة مكوثك في هذا الجسد فهذا بعلم الله وبقدر الله. إذا شاء الله أخر وإذا شاء الله عز وجل عجل. اللهم رب عجل بإسلامهم وتوبتهم وهدايتهم. اللهم اشرح صدورهم للإسلام. اللهم أريهم الحق حقا وارزقهم اتباعه وأريهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه. اللهم وفقهم للا إله إلا الله التي لأجلها خلقت السماوات والأرض. اللهم وفقهم إلى أن ترفع السبابة إلى السماء ولا نسمع من أفواههم إلا لا إله إلا الله. اللهم يا من خلقت لأجلها السماوات والأرض وبعثت لأجلها محمدا وكل الأنبياء والرسل. اللهم يا من لأجلها خلقتنا. اللهم يا من لأجلها خلقت السماوات والأرض وأنزلت الكتب يا رب السماء والأرض. اللهم بحقها وقدرها ثبتهم على قولها واهدهم إلى طريقها. لا إله إلا الله من قالها نجا ربح بيع الدنيا والآخرة ونجا. من قالها فاز ربح بيع الدنيا والآخرة وفاز. لا إله إلا الله من كان آخر كلامه في الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. قولوا لا إله إلا الله تربحوا. قولوا لا إله إلا الله تنجحوا. قولوا لا إله إلا الله تغنموا. لا إله إلا الله. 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 ولا عظيم إلا الله. ولا كريم إلا الله. ولا قوي إلا الله. ولا كبير إلا الله. ولا جبار إلا الله. لا يعطي ولا يقطع ولا ينزع ولا يمنع إلا الله. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت عز جارك وجل ثناؤك وعظم مجدك. ولا إله غيرك. ولا إله غيرك. اللهم يا فاتح باب الفرج يا عاليا بلا درج من شق البحر لموسى حتى خرج. أخرجنا وسائر المسلمين من الضيق إلى الفرج ومن التعاسة والشق إلى الفرحة والسعادة. اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واهد قلوبنا وكن معنا اللهم رب في كل خطوة نخطوها. أسألك اللهم رب فعل الخيرات ترك الفواحش والمعاصي والزلات والآثام والمنكرات. كن اللهم رب لنا وليا ونصيرا معينا وظهيرا. أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل. نعوذ بك من النار وما قرب ما أدى إليها من قول أو فعل أو عمل. اغفر لنا كل ما مضى واصلح لنا كل ما هو آت. يا إله رب الأرض والسماوات اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى. ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا وجمعنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ومقضي حاجاتنا واغفر زلاتنا. اللهم اغفر لنا كل ما مضى واصلح لنا كل ما هو آت. اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم ومعصينا من عذاب القبر يا رب العالمين. وألحقنا بمحمد صالحين مؤمنين. اسقنا شربة هنيئة من يده الشريفة إنك ولي ذلك والقادر عليه. إلى كل جن يسمع ويرى في هذا الجسد يسمع ويرى. مهما بلغت قوتك وعظم سحرك وطالت مدة مكوثك في هذا الجسد فهذا بعلم الله وبقدر الله. إذا شاء الله أخر وإذا شاء الله عز وجل عجل. اللهم رب عجل بإسلامهم وتوبتهم وهدايتهم. اللهم اشرح صدورهم للإسلام. اللهم أريهم الحق حقا وارزقهم اتباعه وأريهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه. اللهم وفقهم للا إله إلا الله التي لأجلها خلقت السماوات والأرض. اللهم وفقهم إلى أن ترفع السبابة إلى السماء ولا نسمع من أفواههم إلا لا إله إلا الله. اللهم يا من خلقت لأجلها السماوات والأرض وبعثت لأجلها محمدا وكل الأنبياء والرسل. اللهم يا من لأجلها خلقتنا. اللهم يا من لأجلها خلقت السماوات والأرض وأنزلت الكتب يا رب السماء والأرض. اللهم بحقها وقدرها ثبتهم على قولها واهدهم إلى طريقها. لا إله إلا الله من قالها نجا ربح بيع الدنيا والآخرة ونجا. من قالها فاز ربح بيع الدنيا والآخرة وفاز. لا إله إلا الله من كان آخر كلامه في الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. قولوا لا إله إلا الله تربحوا. قولوا لا إله إلا الله تنجحوا. قولوا لا إله إلا الله تغنموا. لا إله إلا الله. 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 ولا عظيم إلا
الله، ولا كريم إلا الله، ولا قوي إلا الله، ولا كبير إلا الله، ولا جبار إلا الله، لا يعطي ولا يقطع ولا ينزع ولا يمنع إلا الله. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، عز جارك وجل ثناؤك وعظم مجدك، ولا إله غيرك، ولا إله غيرك. اللهم يا فاتح باب الفرج، يا عاليا بلا درج، من شق البحر لموسى حتى خرج، أخرجنا وسائر المسلمين من الضيق إلى الفرج، ومن التعاسة والشق إلى الفرحة والسعادة. اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واهد قلوبنا، وكن معنا اللهم في كل خطوة نخطوها. أسألك اللهم رب فعل الخيرات، ترك الفواحش والمعاصي والزلات والآثام والمنكرات. كن اللهم رب لنا وليا ونصيرا، معينا وظهيرا. أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل، نعوذ بك من النار وما قرب ما أدى إليها من قول أو فعل أو عمل. اغفر لنا كل ما مضى واصلح لنا كل ما هو آت. يا إله رب الأرض والسماوات، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى، ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا وجمعنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، وانقض حاجاتنا واغفر زلاتنا. اللهم اغفر لنا كل ما مضى واصلح لنا كل ما هو آت. اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم، ومعصينا من عذاب القبر يا رب العالمين، وألحقنا بمحمد صالحين مؤمنين، اسقنا شربة هنيئة من يده الشريفة، إنك ولي ذلك والقادر عليه. إلى كل جنين يسمع ويرى في هذا الجسد، يسمع ويرى مهما بلغت قوتك وعظم سحرك وطالت مدة مكوثك في هذا الجسد، فهذا بعلم الله وبقدر الله. إذا شاء الله أخر، وإذا شاء الله عز وجل عجل. اللهم رب عجل بإسلامهم وتوبتهم وهدايتهم. اللهم اشرح صدورهم للإسلام، اللهم أريهم الحق حقا وارزقهم اتباعه، وأريهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه. اللهم وفقهم للا إله إلا الله التي لأجلها خلقنا السماوات والأرض. اللهم وفقهم إلى أن ترفع السبابة إلى السماء ولا نسمع من أفواههم إلا لا إله إلا الله. اللهم يا من خلقت لأجلها السماوات والأرض، وبعث لأجلها محمدا وكل الأنبياء والرسل، اللهم يا من لأجلها خلقتنا، اللهم يا من لأجلها خلقت السماوات والأرض وأنزلت الكتب يا رب السماء والأرض، اللهم بحقها وقدرها ثبتهم على قولها واهدهم إلى طريقها. لا إله إلا الله، من قالها نجا ربح بيع الدنيا والآخرة ونجا، من قالها فاز ربح بيع الدنيا والآخرة وفاز. لا إله إلا الله، من كان آخر كلامه في الدنيا لا لا إله إلا الله دخل الجنة. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، قولوا لا إله إلا الله تربحوا، قولوا لا إله إلا الله تنجحوا، قولوا لا إله إلا الله تغنموا. لا إله إلا الله، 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 ولا عظيم إلا الله، ولا كريم إلا الله، ولا قوي إلا الله، ولا كبير إلا الله، ولا جبار إلا الله، لا يعطي ولا يقطع ولا ينزع ولا يمنع إلا الله. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، عز جارك وجل ثناؤك وعظم مجدك، ولا إله غيرك، ولا إله غيرك. اللهم يا فاتح باب الفرج، يا عاليا بلا درج، من شق البحر لموسى حتى خرج، أخرجنا وسائر المسلمين من الضيق إلى الفرج، ومن التعاسة والشق إلى الفرحة والسعادة. اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واهد قلوبنا، وكن معنا اللهم رب في كل خطوة نخطوها. أسألك اللهم رب فعل الخيرات، ترك الفواحش والمعاصي والزلات والآثام والمنكرات. كن اللهم رب لنا وليا ونصيرا، معينا وظهيرا. أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل، نعوذ بك من النار وما قرب ما أدى إليها من قول أو فعل أو عمل. اغفر لنا كل ما مضى واصلح لنا كل ما هو آت. يا إله رب الأرض والسماوات، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى، ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا وجمعنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، وانقض حاجاتنا واغفر زلاتنا. اللهم اغفر لنا كل ما مضى واصلح لنا كل ما هو آت. اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم، ومعصينا من عذاب القبر يا رب العالمين، وألحقنا بمحمد صالحين مؤمنين، اسقنا شربة هنيئة من يده الشريفة، إنك ولي ذلك والقادر عليه.